أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين ثم استقاموا تتنزل عليهم نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة نزلا من غفور رحيم. ما شاء الله. ومن أحسن ومن أحسن قولا
وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك